السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. هذه الحلقه اليوم غنديروها تفاعليه مع الجمهور ديال القناه، واش من بعد الانتصار رباعيه على المنتخب ديال اوغندا، واش شويه الجمهور المغربي بدا تيحس بان كاين واحد الارتياح، او ان المنتخب الوطني المغربي واجد لكاس افريقيا. غادي نهضروا على بزاف ديال الامور، فنبغيكم في التعليق تخليو لنا الاراء ديالكم على هذا الامر هذا. واش تحيد هذاك الشك من خلال هذه المباراه؟ واش بزاف ديال الامور اللي كاينه في الذهن ديال الجمهور المغربي. فالمباراه ديال الامس اللي انتهت برباعيه للمنتخب الوطني المغربي على المنتخب اوغندي، فواخا وليد الركراكي في التصريحات ديالو قال لك بانه غيدير تغييرات. حنا عارفين وليد الركراكي لا يغير الا نادرا، وربما التغيير اللي عطى القيمه لهذا المنتخب وسجلنا به اهداف وراه قلتها في واحد الفيديو سابق، وهو الصباري. كنظن ولا الاصابه ديال الزلزولي ما كانش غادي يغير، كان غيلعب الزلزولي لانه بدل كنظن حمزه ايكامان باللاعب اللي كان لعب ايوب الكعبي. ف الا رجعنا شي شويه للور الاخوان ديالي، نشوفوا المباريات اللي لعب فيهم الصباري في هذه البلاصه اللي لعب فيها، كان دائما المنتخب الوطني المغربي تيفوز يا بثنائيه يا بثلاثيه يا برباعيه، بل بعض المرات حتى الخماسيه. وفي الوقت اللي كان تيلعب الزلزولي يا اما كربحوا بواحد لزيرو. المهم كنلقاو صعوبه في ذاك الوقت. الزلزولي لاعب كبير ماشي كنضربوا فيه، ولكن الاصابه ديالو ربما اليوم جات في وقتها باش تبين لوليد الركراكي بان ما يمكنش الصباري اللي مع فرقته مسجل مع شي 16 هدف دابا واصل، ولا ما عرفتش الاحصائيات ديالو، ومع المغرب فين ما كتدخلو كيسجل. نهار كنا لاعبين مع الزاكي ضد الراس ضد المنتخب ديال الزاكي، فكنا خاسرين بواحد زيرو وهو اللي سجل هدف التعادل. فكنظن هذه نقطة كانت مضيئة بزاف في هذه المباراة هذه، وبأن الصابري خصو يكون من الداعي الأساسية في المباريات ديال كأس العالم دائما. كذلك وليد الركراكي كيلعب بجوج لي كاسور. علاش شفنا البارح مرابط كيرجع بزاف باش كيدرك على غير مسايس باش ما نشوفوش عاود شي هربه ولا شي واحد اللي سلتلو من داك القنت كما ولفنا كنشوفو. ف صراحة الطريقة اللي لعب بها البارح وليد الركراكي وتغيير، تشوفوا مجرد تغيير واحد فأعطى توازن للمنتخب الوطني المغربي. كذلك بان بأن اللاعبين الشباب من اللي دخلوا، منهم بلال الخنوس ومنهم اللاعب ديال فياريال، أنه لاعب أو خليفة ديال زياش ديال حكيم زياش، لانه التمريره كيفاش داز وكيفاش هز عينو وكيفاش عطى. ربما ديك الربع ساعه اللي لعبوا دوك الدراري كنا كنتمناو انه يعطيهم وقت كثير، على الاقل كانوا يدخلوهم في الدقيقه 60 باش يلعبوا واحد نص ساعه، وهو دخلهم حتى الدقيقه 75. ولكن شفنا واحد الديناميكيه واحد التحرك ديال لا جونيس في داك الربع ساعه الاخيره، واللي خلات كما قلنا المنتخب الوطني المغربي يتغلب على اوغندا لاول مره، لان اوغندا لعبنا معها جوج مرات وكانت سبقات ربحاتنا. كذلك تقريبا 9 ولا 10 ديال المباريات الاخيره ما عمرنا ما فرقنا السونتر. تصوروا معايا كنفرقوا السونتر في البدايه في بريمير ميطا وفي دوزيام ميطا، ما سجل علينا حتى شي هدف. 9 ولا 10 ديال لي كلين شيت بالنسبه لياسين بونو، اللي اليوم غتكون كذلك الكره الجوائز ديال الكره الذهبيه مع الثمانيه ان شاء الله غادي تنقلوا في بين سبور الاخباريه، وكذلك على قناه ديال الكاف على يوتيوب، اللي كنتمناو صراحه. واللي كاينه بوادر كبيره كتاكد بان اشرف حكيمي غيجي هو والاسره ديالو وناصر الخليفي، وحتى قدر قال لك حتى المدرب ديالو يكون حاضر باش انهم يفوزوا بهذا اللقب. لان لا فاز به اشرف حكيمي فغتكون باريس سان جيرمان جمعات بين كره الذهب الاوروبيه والافريقيه، وهذا راه فخر كبير لباريس سان جيرمان وللمغرب. ان شاء الله غتكون الكره الخامسه للبلد المغرب او كره القدم المغربيه. فاللي بغى يتفرج راه كما قلت لكم مع 8 ديال العشيه على بين سبور الاخباريه، مطلوقه بالمجان. ف واش فعلا المنتخب اقنع؟ هذا الشيء صراحه انا كنت نقول لكم المباريات، وكنقولها دائما في الفيديوهات ديالي، المباريات الوديه
ماشي هي المباريات الرسميه. المباريات الرسميه غتكون واحد الجرينتا، غيكون واحد القتال، غيكون واحد، احنا شفنا حتى المنتخب ديال U17 يعني البارح مباراه لعب من احسن المباريات ديالو في كاس العالم. وللاشاره فالا جينا نشوفوا هذا الدور ديال الربع، المغرب الوحيد اللي كاين في الفئات ديال U17 و U20. U20 كان المغرب، وفي U17 كاين، في اليوفان كانت فرنسا، كانت الارجنتين، كانت شكون اللي فكروني يعني اللي كانوا تقصاو. اليوم المنتخب الوحيد اللي كيستطيع يدوز للدور الثاني في فئات سنيه مختلفه هو المنتخب الوطني المغربي. وهذه كتاكد التفوق ديال كره القدم المغربيه في السنوات الاخيره. غادي يلعبوا ان شاء الله المباراه ديالهم نهار الجمعه مع البرازيل، اللي ماشي شي منتخب صراحه كيخلع، راه لعبات معاه فرنسا وكانت فرنسا يعني احسن منه وربحوهم بضربات الجزاء. ربما بعض الغيابات بالنسبه لذاك اللاعب اللي كيلعب في قلب الدفاع واللي خدا الصفراء وغيغيب على هذه المباراه، وكذلك اللاعب اللي تالق البارح صراحه وخرج مقصح في الرجل ديالو. فكنتمناو انهم يكونوا حاضرين. عبد الله وزان ما لعبوش البارح باش يكون واجد ان شاء الله المباراه ديال البرازيل. فلا خوف على كره القدم المغربيه. وبالنسبه كما قلنا نرجعوا للمنتخب الاول واللي حقق انتصار رقم 18 على التوالي، وكيدخل كذلك الكتاب جينيس. ويعني صعيب ان منتخب انه يحقق هذه السلسله هذه، ومازال ان شاء الله غادي تطول، لان عندك ثلاثه المنتخب ديال المباريات في كاس افريقيا في الدور الاول. الا فاز بهم راه غادي يوصل ل 21 انتصار على التوالي، اللي كنتمناو صراحه يزيد انه يحقق 7 الانتصارات في هذه كاس افريقيا باش يجيب اللقب. الا استطاع فعلا انه يحقق هذه 7 الانتصارات وليد الركراكي، فراه غادي يكون دار واحد الانجاز اللي يصعب على اي منتخب يوصلوا او يحققوا. ف كما قلنا كنتمناو ان هذه المباراه يعني يكون خدم منها العبر وليد الركراكي، خصوصا بالنسبه للصباري ولا ابراهيم دياز. صراحه كنتمناو انه يلعب اللاعب ديال فياريال اللي صراحه عنده ما يقولوا، راه شفناه منين لعب مع طارق سكيتيو في الالعاب الاولمبيه. كذلك بلال خنوس خصو يبدا ياخذ الوقت ديالو. وهذا الشيء كامل ان شاء الله غادي نشوفوا في كاس افريقيا منتخب وطني متكامل غادي ينافس على الحظوظ ديالو التتويج بهذا الكاس هذه. غنشوفوا جرينتا، غنشوفوا نفس مع الدعم الجماهيري في ملعب ديال الرباط اللي غادي يكون ممتلئ عن اخره. فهذه كلها عوامل كتخليك انك تحس بواحد الارتياح وبواحد الفخر باش ان هاد الكأس الافريقيه تبقى ان شاء الله في المغرب، يعني نضيفوها لهذه الانجازات اللي تحققت في السنوات الاخيره. لان المغرب صراحه في هذه السنوات الاخيره خصو يحقق او خصو يستغل اكثر عدد من الالقاب يتوج بها. لان اليوم احنا متفوقين، ما عرفناش المستقبل شنو جايب، ولكن اليوم راه كره القدم متفوقه لا افريقيا ولا عالميا وكتفرض القوه ديالها. فديما مغرب، نشوفكم فيديو جديد والسلام عليكم.